الذي تقصدين بالضبط سمر؟ 3 ساعات قضيتيها تحدقين بالمرآة؟ ألم يسبق لك رؤية نفسك من قبل؟ أم إن عينيك قد اتسعتا من بعد الأمس؟ وأنفك قد صغر؟ وشعرك تلون بلون جديد؟ هل تغير جلدك؟ لم يتغير جلدي سوسن، عيناي لم تتسعا وأنفي يكبر تدريجيا كل يوم، لكن لن أستطيع ملاحظة ذلك. أنا لا أقصد بالضرورة أن شكلي قد تغير. إذن يتضح أنه لم يسبق لك الشعور بذلك. يسبق لي ماذا؟ الشعور بالاضطراب. أقصد نحو شكل وجهك الذي لم تختاريه، عينيك التي ورثتها من أبيك أو من أمك أو ربما من جدك ال17 من يدري حقا. لكن ألا تأتيك تلك اللحظة؟ تلك اللحظة التي نرى كل الأطفال يفعلونها في صغرهم، التحديق اللامنتهي في يديهم وفي العالم كله. ذلك الشعور الغريب والفظيع بنفس الوقت، شعورك بالاغتراب من جسدك ومن الموجودات حولك. ربما. لا أعرف. أي منا قد سبق واختار أي شيء سمر؟ كلنا ولدنا في أجساد لم نختارها. أرواحنا ضائعة في سجون. أقصد في أجساد. كلنا قدر علينا أن نمثل دور أشخاص لم نختارهم. عليك التعايش مع هذا الشعور. هذا هو معنى أن تكوني إنسانا ناضجا. النضج هو الضجر بعينه. عليك أن تخسر اهتماماتك الطفولية وفضولك السخيف في التمعن نحو جسدك. إنه قبيح ولا يستحق تضييع كل هذا الوقت على كل حال. أرواحنا في سجون؟ لو أهلا أحسستك شعري يا سلمى. أنا أشعر بذلك الاغتراب أيضا دائما، وأحيانا أرى هذا الاغتراب من هذا الجسد الذي ألبسه ما هو إلا رمزية ما لقدراتنا الضئيلة لتغيير هذا العالم من حولنا. إنه كذلك بالفعل. أرواحنا تصرخ، لا مفر من هذا القدر. ما سيحدث سيحدث. لم يكن لدينا الخيار من أول ظهور لنا في هذه الحياة، ولا خيار لنا من بعد ذلك. لا مفر من الحتمية. ذكرتني بمسرحية مأساوية قرأتها منذ فترة، عن فتى يحاول اللعب بقدره وتغييره. تقصدين المثليجة الإغريقية الشهيرة أوديب؟ نعم، أوديب ابن ملك ثيفا اليونانية لايوس وزوجته جوكاستا، ذاك الذي تنبأ له كاهن ما بقدره الملعون. فقد قدر على أوديب أن يكبر وأن يقتل أباه ويتزوج جوكاستا، فيقرر أبوه أن لا يعيش هذا الطفل اللعين يوما واحدا. لذا بعد ولادة أوديب يأخذه أبوه رابطا قدميه لراع في مكان بعيد ليقتله، لكن ذلك الراعي كان عطوفا جدا ولم يستطع فعل ذلك. فيكبر أوديب ويستمر بالعيش ليعرف من يكون ولماذا أراد أبوه قتله، ليمضي بعد ذلك حياته محاولا بكل جهده الهرب من هذا القدر. نعم، الهرب من الخزي والعار، لكن كل هذه الجهود كانت مجرد طريق مهد له قدره. أوديب لم يستطع الهرب من قدره، فنراه في القصة يقتل أباه بحجة الدفاع عن نفسه دون أن يدرك أنه أبوه، حيث أنه لم يكن يعلم حتى بشكله، وبذلك يحقق النبوة حتى وهو في قمة إصراره بالهرب منها. ومن ثم عندما أدرك فعلته أخذ دبابيس أمه وجعلها في عينيه ليعمي بصره. أليست هذه أروع قصة إنسانية في الوجود؟ أروع؟ لا أعتقد ذلك. المسرحية تحكي عن عجز الإنسان عن تغيير أي شيء البتة. إنها تجعل من مفهوم حرية الإرادة يبدو كمجرد وهم. السؤال هنا ليس حول وجود شيء يسمى حرية الإرادة أو عدمه. السؤال: هل يحق لأوديب أن يتطهر من ذنوبه كونه لم يكن قادرا على تغييرها؟ ما ذنبنا نحن حين نعيش في حلم أو كابوس لم نختاره ولا نعيه؟ لدينا الخيار، هذا ما أظنه. وكيف ذلك؟ أعتقد أننا نكبر مقتنعين بفكرة وجود معنى واحد مقدر لحياتنا، قدر واحد لا يمكن الهرب منه، وسلطة اجتماعية تطمس على هوياتنا وعلى ما نريد أن نكون. فننسى
ننسى معنى الحرية، وننسى معها إرادتنا ومسؤوليتنا تجاه هذه الأرض التي ارتفعت أقدامنا عليها من غير أن نشعر. أضحينا وأمسينا، نتواجد كأشباح نكرر ما سمعناه. أجسادنا تكبر ووعينا لا يزال يستكشف ويبحث عن معنى، عن ماهية وعن طريق، لكننا بإرادتنا نصمته. أين نحن من كل هذا؟ أعتقد أنني اليوم نظرت إلى نفسي في المرآة لأول مرة في حياتي كلها. جل ما رأيته هو الخوف من أن أكون أنا. ومن أنتِ؟ هذا لي وحدي لأصنعه، لا لأبحث عنه. أنا وحدي، وكل فرد منا لديه هذه القوة. لا يوجد حتمية في هذا الكون، ولا توجد قوائم أو أدلة لهذه الحياة. الدليل يكمن فينا نحن وحدنا القادرون على صنع أنفسنا وعلى صنع حياتنا وإعطائها معنى. هذه الفكرة تبدو جميلة ومريحة لنا، لكن الكلام سهل. أين تكمن حرية الإرادة وحرية الوجود عندما يستيقظ مثل الرجل من نومه يومياً ليضع نفسه في وسط تلوث وازدحام السيارات ليذهب إلى عمله وينسخ أوراقاً لأشخاص لم يقابلهم البتة، واحدة تلو الأخرى، مستنزفاً وقته وأحلامه؟ كل هذا حتى يستطيع أن يطعم نفسه أو أبناء في نهاية اليوم. أين تكمن تلك الإرادة حين نخطئ أو حين نفعل أفعالاً غبية من غير إدراك؟ هذه بالذات لعنة الحرية، وهذا ما تتكلم عنه فلسفة الوجودية. عندما ندرك الإدراك التام أن كل منا مقضي عليه أن يكون حراً، فبهذه اللحظة بالذات تفرض علينا مسؤولية هذه الحرية. هذا الرجل الذي تكلمت عنه بازدراء اختار بأن يعمل ليطعم أبنائه. منذ لحظة بدايته اختار مجال عمله، اختار أن يربي أطفاله، واختار أن يستمر على ذلك، وهذا هدف شريف. مثالك موضوعي جداً، فأنت ترين بأن قراره غير شريف أو بلا معنى، لكن هذا ليس من حقك أو من حق أي أحد أن يقرره. فالفرد ليس مشروعاً اجتماعياً لنفرض عليه ما نراه صحيحاً، وإن كانت أول خطوة نحو الحرية هي إدراكها وإدراك ما يترتب عليها، فإن ثاني خطوة هي في محاولة التحرر من القيود الاجتماعية والزمنية التي تفرض علينا من يجب أن نكون. على الفرد إنكار ما قبله وما بعده، والغوص في الآن، في الحاضر. فالماضي لا يوجد إلا في ذاكرتنا، والمستقبل بلا معنى. الآن هو ما يهم. لا أحاول القول بأن علينا خوض هذه الحياة وحدنا والانعزال عن الآخرين تماماً، فالآخرين مهمين أيضاً في هذه التجربة. فالفرد يبني نفسه من منظور الآخرين أحياناً، وبالرغم من أن الكثير قد لا يرى من الفرد إلا مشروع التقاء قوى المجتمع الذي حوله أو نتيجة بنية اجتماعية ما، إلا أن هذا كله جزءاً من هذه التجربة. فالآخرين مهمين لتكوين شخصياتنا وتجاربنا إلى حد ما. نحن نملك خيارين، فإما أن نكون كما تريدنا هذه البنيات الاجتماعية التي قد تواجدت منذ مئات السنين، أو التعالي منها لصنع معانينا الخاصة. كل ذلك يكمن في إرادتنا فقط. أما أنت تضيفين طابعاً شخصياً لشيء لا أحد منا يعرف معناه. أعتقد أن القدر وهذه الحياة كالجدار عالي السقف، ما زلنا نحوم حوله، نزرع ونصنع ونتزاوج ونبني، وننظر له بين الفترة والأخرى متسائلين عن سبب وجوده وعن ما كان ما نفعله صحيحاً. ومن ثم وصلنا لمرحلة ضرب رؤوسنا بهذا الجدار طالبين الجواب. ضربنا وضربنا حتى نزفت أدمغتنا من فرط الضرب. لم نصدق ما فعلنا، لمسنا رؤوسنا خشية العار، ومن ثم رجعنا لحياتنا التافهة ناسين أن هنالك بعض من دماء محاولاتنا السخيفة لم تزل في أيدينا، فلوثنا وما زلنا نلوث كل ما نلمسه من شخوص وأشياء. الجدار وهم، نحن من صنعناه. ما تقوله فقط هو أنك علقت صورة على هذا الجدار، وأن الكل يجب أن يعلق صورة أو حلم أو هدف على هذا الجدار. ليس كذلك البتة.
إنني لا أدعو إلى تغيير العالم من خلال بناء بعض من الأوهام لنعلقها في جدار كما شبهتها. جل ما أقوله أن للفرد خيارين، إما أن يعترف بوجوده وبحالته المتعالية، أو فإن هروبه وانغلاقه في كينونته لن يساعده إلا بتحويله إلى آلة أو جثة. سبب عدم إعجابي بقصة أوديب يكمن في أنها واحدة من القصص التي قد يستخدمها الكثير ليعبروا عن عجزهم. لكن ألم يختر الراعي ألا يقتل أوديب؟ ألم يختر أوديب أن يعمي بصره؟ لحظة، لماذا نصر على التفريق بين أوديب وخطيئته هنا؟ هذا ما لا أفهمه. أليست ذنوبنا كما ندعوها جزءاً لا يتجزأ منا؟ أوديب عرف بمصيره قبل حدوثه وحاول مرارا أن يهرب منه، لكنه لم يستطع. ربما أوديب لم يكن يهرب من الخطيئة، ربما كان يهرب من نفسه. في صفاته الموروثة، جلده ويداه، رغباته وخطاياه، ما هو إلا حلم يختبره. وبالرغم من عدم اختياره مسبقا لهذا الحلم، إلا أنه مسؤول عن كل ما سيحدث، حتى ذنوبه قبيل ارتكابها. في الأحلام تبدأ المسؤولية. لو لم نملك الطاقة للتصور لما نشأت مسؤولياتنا. نحن نحمل في عروق دمائنا خطايا ما سنفعله قبل فعله، فلا خيار لدى أوديب إلا في الاستسلام الكامل لقدره. أوديب حظى بفرصة رؤية قصيرة لما سيحدث لمستقبله، لكنه لم يفهم مغزى ذلك. أراد الهرب من نفسه، ولكن هذا الحلم الذي حظي به، الرؤية، ستظل ثقلاً يحمله على ظهره، فكرة متغلغلة في أعماقه. أوديب أدرك أنه لا يملك قدرة الخيار، ورفضه لن يغير شيئاً، فهو قد سبق وأن قرر، ربما في حياة سابقة، في جسد آخر، في منامه أو يقظته. هو موجود الآن ليعرف لماذا سيفعل ذلك فقط، لا لأن يختار. آلامه وهروبه المستمر، كل معاناته وماضيه المؤرق، تلاشت عندما نظر أوديب إلى مصيره وجها لوجه لأول مرة. انغماسه في أكثر الأعمال شراً وحدها من أعطاه الخلاص. لحظة إفلاته من كل القيود التي ربط نفسه بها وحدها من أعطته الحرية. حقيقة لا أعرف. ربما نكون نحن الكائنات الوحيدة في هذا الكون التي وضعت أسماء وتصنيفات لأشياء قد لا تملك أي معنى. أوديب ارتكب القتل دفاعاً عن نفسه ومن غير علم بأن من قتله هو أباه. فقط بعدما يدرك ذلك يجن جنونه. قارئ هذه القصة لن يشعر بأي شيء في مشهد القتل، لكنه يشمئز وقت معرفته بهوية المقتول. أليس القتل واحداً؟ نحن وأوديب نرى أن ما فعل خطيئة وإجراما، لأننا نعتقد ذلك في مكان ما في وعينا. إنه لشيء غريب. هذا الوعي قد يعميك كما أعمى أوديب، وقد يدلك إلى النور. نحن نسير على خطى غير واضحة. ما يجمعنا هو أننا كلنا نمثل معرفة طريق النور، رغم أننا لم نشفى من العمى بعد. سنستمر بالتعافي من العمى. قد لا ندرك البصر، لكن سنحاول. سنظل نحوم حول هذه المتاهة التي أسميناها حياة، نضرب جدرانا مصدعة باحثين عن نور في نهاية المطاف. أن نخطئ وأن نحلم ما هو إلا جزء من هذا البحث. ربما سندرك لحظات جميلة بين كل هذه الفوضى، كتلك اللحظات التي توهمنا بأننا قد سبق وأن عشنا موقفنا الحاضر، أو عندما نقف وجها لوجه مع ما كنا نهرب منه طيلة حياتنا، حينما تختفي أصواتنا لتعطينا لحظات لنشعر فيها ونتحول من عدم إلى وجود، لنولد من بعد ما نزفنا. قد لا نستطيع التعلق بلحظات كهذه، لكننا سنحيا بها ولو قصرت.